يما عجاج، اشوف انك ساكت كأن السالفة هينة. لا يا يما، مو هينة ابد، مو هينة. لكن القضية هاي لا مفكر بيها ولا جاية على بالي. وهسه اجت على بالك ووصلت لعليوي، وظن عليوي ما يسكت لو يجي صضيم لوحده. يا اولاد عمي طويلب، ليش مشتكين على عليوي الوحدة؟ فتنة هم قالت هيك. اي ليش ما يشتكون عليك وانت تملك اكثر منهم؟ عليوي وطويلب الهم حصة برث شنقاط. ها اي قلتيها، كان من حيث فتنة قالت هيك. شنو اللي يخليهم ورا ما يخلصون شغلتهم من العليوي يندارون عليه؟ جا هي فتنة تفكر احسن منهم. اسكت يمه عن السالفة، لا تحكي بي. اسكت شلون؟ شلون لما تلوحني نارها؟ اسمعي، اسمع حكي ولا تولمني، يبين على وجهك مو عليوي اللي يحكي، لا السلف كله يحكي ويقول وطويلب إلى حصة بقاع شنقة. ولو أولاد طويلب اشتكوا عليه. خلها على يعود. شلون؟ أنا لحلها. ما طول حبوبتي ودت على ابوي، السالفة ما هي هينة. اقول لك عيد، شنو هالجرالنا؟ نطلع من سالفة ندخل بسالفة، ووحدة اتعس من الاخرى. شنهي دخلت لنا عزيزة؟ ليش ولك؟ هذا حق، والحق ما ينزعل منه. شنو قصدك؟ ان كان اولاد جد طويلب الهم حق عند ابوي ياخذوه. ولك انت ليش ما تقضين لسانك لا اقصلك اياها؟ اللي يحكي الحق بهذا البيت يلوموه. بعد خالك مرت طويلب صدق جاي تجي هي وولاتها سلفنا. والله شو اقول لك؟ شا بعد احنا ناسبنا الانجريز. ايه اقول لك خال عود هاي بيها فايده يا لا؟ شلون ما بيها؟ عود احنا ناخذ مرة جد طويلب تتوسط لنا عند الحاكم الانجريزي. بس انا حاير هسه اذا اجت شقل لها حبوبه زعم هي مرة جدي، اخاف انها تزعل. والله انا تريد الصدق؟ ايه؟ خايف من عمتنا وعلاء تكضها وتقتلها. صدق كشخيل، شلال الليلة يرد ويا جبارة. مالك غرض. ايه؟ لي متى ما تريد عمتي بيت الغيوي اعتبره فارغ منه ومن فوزيه. بس انا ما اضم عليك عود ما مقتنع. شا هو يا اهل مقتنع انا، بس حبوبتي نوعه ورادت لها شيء. شقلها يا كشخيل؟ لا لا. حميد وين؟ وحميد مشى لهله، شلون احبسه؟ ابويا شلون تهدوه؟ وشلون هده الزلمة خلف الله عليه مشى ويا ابننا لبغداد. ابننا ما يقعد راحة، غاف الله زبق منه تاه منه، وظل 3 ايام يدور عليه. شلون بالله يقتل روحه؟ جاو النتيجة نعوفه ببغداد، ما ادري شو يصير عليه ما يصير. جا شو نسوي؟ ابويا جا صدق تحكي؟ لا ابويا كذب احكي كذب، ابتليت انا، ابتليت بعليوي ومصايب عليوي. هيك يا ذيب؟ جاول اخو المن يراد. خاف خويا تردين نروح ورا البغداد، انا من نروح عن البغداد ما رايح الى قبل، ما شايفه. خوش اروح عن اسال من انشد من. بويا اسال عليه بديوان الخارجية. شارحنا له بحميد مو راح له بديوان لاطميه، شنو النتيجة؟ قالوا له ما رد لنا. شلون نجوز عنه؟ ربك ربك يرده. يا ربي يرضاك، لا نروح ولا ننشد. اقول لك انت شنو كل ما حكيت ولا سنتين شنو ابويا؟ واقفتني سكينة خاسرة اسمعه وريده، ونروح ابوي وروح ابوي اذا ما قصيت لسانك فلا نعذيب. كان اروح عن البغداد. اها شنو صوينية تروح البغداد؟ خايبة هو ابنك العود وتصرقع بيها وتاه النوبة انت القوة تشوفين. كان شو اسوي؟ كان شو اسوي يا الوادم؟ ما حد عنده رحم ويرحم بعالي. يا يما شالي. يا اخويا يا حميد ومالك يمين علي، انا الوقت كله افكر فيك. صقت بشيء علي ولا؟ ها؟ اي صقت. اقول ان الله يساعد قلبك يا حميد على هالحمل الثقيل هذا اللي رحت بيه، شلون راح تتحمله؟ صقت بشيعلي ولا؟ صقت. ومن جاني مشيعل وقال لي ترى عريف شلتاخ كض حميد ووداه للنقطة، قلت الا اروح وراه، بس شنو؟ يعني مشيعل ما خلاني كضني. صقت بشيعلي ولا؟ صقت. الف رحمة على والدي اخويا سعدون. اخ لو تدرون الضيم شفته ببغداد وروح ابوي كان بكيت وعلى حالي، انا غفلت منه وعلي وتاه مني منه. كان انت الا تاخذ الاسئلة. ايش اسوي يا اخوي؟ قلت اخوي وما شاف السيلمه، هم نفع عنه وعن مصيبة عمه. اقول لك اخوي حميد صدق الانجليز يريدون يغاسمون عليه وبقاعه. اخوي شو الوليدات، وليدات طويل وامهم الانجليزية. اي بس طويل مات والحل والربط صار بيدهم. والله اللي يعلم لانها جايبه سركال انجليزي. اي ويسموه مستر كشكي. ضحكوا ضحكوا وانا قدامي مفطره من ورا الاخوار ورا عليوي. اقول لك صدق سعدون اخوي عندي انا اشغاله يمك. اي قول. بلكة الداين ندريهم. قوموا طلعوا. لا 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 ما اريد ما اريد ما اريد وياك بس خلنا قاعدين. اي بس قاعدين. اي حكي زايد ما اريد. خويا شلش لا تطقوني ما وخديت لكم لا تطقوني. ولك ما انطقك شلش، انت صاحب بخت تخيل بختك برينا الذمة. خويا شلش انا خادمك الصغير. وانا اخوك كبير، معناته انا خادمك الكبير. يعمل بدير وهليل، يعمل انتم موش هو هو. بسك يا عمه بسك فدوى غديلك، بسك من البكي، البكي ما يصلح، وعلاوي ما شاء الله زلمة ما ينخاف عليه. علاوي مو الزلمة. شني؟ وروح ابوي جال وروح ابوي، وهسه تلقيه يردم ببغداد. يا عمه يا عمه كان ولد الحلال قضاو، هسه يوقع له بابن حلال ولنا مدليه علينا. شوفي اذا ما وقفوا له اهل بغداد، شوفي. وين الله وين الله ويلقى له خير ويرد لي. اقول لك يا عمه اشوفك ما مهتمة سالفة هاي الانجليزية واولاد طويلب المشتكين على علاوي. خايبة هسه انا بحال القاع، وش خايبة انا القاع كلها وهدومي وعمري كله بس يردوا لي علاوي، وش خايبة يا قاع يا حلال، وش اللي بروحي يا صوينيه، وش اللي بروحي يا صوينيه، وش اللي بروحي. بسك يا عمه بسك، مو موتي روحك. انت تحكي صدق ولك شا انا كذب عليك؟ اللي سمعك يقول ولا كأنك تعرف بالسالفة. شا انا ثور، شا غير انا خالها واعرفك من سنين، انت رايدها وهي ما رايدتك، لكن انت شني تريد تودينا البيت عذيب نخطبها الك وما نرد الا باكر الصبح، عود شنو معناتها؟ اقول لك خويا كشخيل، عود ليش ما نرد الا باكر؟ خيبة تشمال صرت مثل رجلك، شنو عداك؟ كان ابي قمل وعديها. احكي عدل ولك، شو قايم ما تعرف تحكي؟ انا اعرف احكي، لكن قل لروحك اللي تقول شيء وببالك شيء اخر. ها ولك شنو ببالي؟ ما اعرف، بس لزوم اكو ببالك شيء وانا ما اتحرك من بيتي الا اعرفه. زين شنو رايك؟ تاخذ مرتك وتولي البيت اختك، واذا فكيت حلقك اكسر ضلوعك. ايه هيك كشخيل؟ شفتي يا فوزيه؟ اخوك يطردني من داري عين عينك، ولا كان زلمة وهذا بيتي وانت حرمتي. ترضينها؟ واذا ترضينها هسه اعوف البيت واروح بيت اختي وما ارد لكم ابد، ما ارد. شنو ابويا؟ انا ما عندي اهل. بغاوي. يلا مشينا. لوين؟ البيت اختك. شاشم ثانية لما يقتلني. يلا. شنو هي؟ نأجل السالفة. اي حبوبه، من حيث هسه موش وقتها. حبوبه؟ او شلال راح يجيب جبارة. خله يرده منين ما جابه. حبوبه انت صدق تحكين لو تكشمرين وياي؟ ولك شنو اتكشمر وياك؟ اقول لك هسه موش وقتها. حبوبه فدوى غديلك، جا هو طلع وقل له يرد بي للمراح. حبوبه السلف كله يعرف جبارة حرامي واجله من السلف، وانا وصيت شلال يجيبه بالليل حتى لا حد يشوفه. ترديني هسه اقول له يرد بي؟ لو شافه احد شقل ابوي؟ من حيث انت لا قاعدة ويا الزلمة ولا مستنطقته، شي يقول ايش يحكي ويا ابوي؟ فهميني حبوبه شو اسوي؟ عويد، سالفة جبارة صارت عتيجه وما احد يسمعها هسه. عندنا سالفة عليوي والانجليزية ابدا. حبوبه شنو قصدك؟ انا وابوك وانت بعد طلع لنا هم لزوم نحسب له حساب قبل ما يوقع الفاس بالراس. شنهي؟ كان مالك رده للديوان؟ لا. شنهي السالفة يا عجاج؟ من يوم اللي جيت لليوم وانت مالك خلق قعدة الديوان، صاير شيء وضامه علي. ما بالشيء ما بالشيء. شنو اللي مضوج خلقك؟ سالفة الانجليزية؟ يا انجليزية هاي مرت طويلب. وشنهي هاي حتى تضيج خلقي؟ من حيث النار اللي تلوح بيت عليوي تلوحنا. انا ياهو قالك؟ ابو عيد السالفة طشت بالسلف كله وتقول لي ياهو قالك؟ هاي قضية بينها وبين عليوي، احنا شلنا غرض بيها؟ كان غير خايفة عليك. شنهي؟ انا عشاش من ناحية شنقال مرة تخاف علي؟ شنو ولك؟ سودنتي؟ زين تريد الصدق صينية حقها. نويمية والله كرمينا بسكوتك. شم مرة علمك اقول شي سكتي لا تحكين صموا حلقك، بس انتي ما يفيد وياك. ايش قالك ولك؟ لا ابويا هيك بس اقول ان شنو هو حكي زلم، النسوان شي لها غرض بينا. ما نويمية شفتي حتى ابنك الصغير ما راضي عليك. شنو ابويا شنو صغير؟ انا كبير، هذا بدير صغير. شنو ولك انت اكبر مني؟ لا ابويا بس الوادم مقامات مثل ما يقولون، وانا مقامي اكبر من مقام بدير من حيث انا كبير. شنو انت نسيت يا هل خلفته قبل؟ خاب ما يجوز مني. شلون يجوز منك؟ كانت غير ابوي. كانت ولك شنو ابوك تكذبني؟ شو تريد مني؟ عم يجوز منك قل له. اقول ابوي انت كانت ابوي. مذيب ابوي. ابوي اقول لك بدير؟ اقول لك هو ابوي لو انا عيوني السغرب. لا ابوك. شاو ابوك؟ كان غير ابوك ابوي. اي هم صحيح. ولكم استكتون لاقوم ولكم بعقاله مستكم تمسشوا بس كم يا خلفتك. يا بس خلفتك هم. الحمد لله. اقول كم انت مش عندكم رايحين بيت عمتكم وقلبيها قلب. ردينا على هاي السالفة، كان غير ابن عمتهم ومغورين علي. كان غير شلش دخيل بخته عرف بالسالفة قبل الكل. يا شلش هذا؟ ايش ليش المهبول طلع يشوف وحتى يو ترى ولا شيء يطلع صدق. شليش؟ خابش مالكم تخبلتوا مثله؟ كان هو من ايام ويبكي على عليوي ويقول عليوي محبوس. الدور. ابوي انا ما صدقته من حيث اعرفه يهذري والتهذري دوراتي يصير، لكن يقول لي اليوم يجيكم خطار ويباتون عندكم، هذا ما شال عقلي. انا اخوك سواها شلش. حبوبتي تقول موش وقتها. انا من الاول ما مقتنع بالسالفة كلها، الا شو اسوي؟ عمتي نوعه ما يرد لها طلب. جا انا اللي ارد لها طلب يا كشخيل. ما قالت لك شيء؟ تقول قضية الإنجليزية وولادها أهم، نفكر بيها هسه افرض من سالفة جبارة. شاو شلال راح يجيب الزلمة ويجي شلون؟ شا شنو يا اخويا نقول له يرد بيه. خالد تحكي صدق كذب؟ هي جيبت الزلمة اخذت من عندنا ايام يلا هندزناها، النوب رجعته. خالي السالفة مخطره كلش، وانا من الاول ما رضيت، بس شو اسوي؟ ما حد يسمع حكي. الا اقول لك شنهي الخوف من الانقريزيه؟ الانقريزيه سالفتها ويا عليوي، احنا شنهي ندب مكانه؟ تشخيل الخوف لا تبدي الانقريزيه بعليوي وتمشي السالفة علينا كنا. هاي امك، هاي ابوك، هاي فوزيه، هاي الغيوي، هاي كشخيل، هاي جاك الدق. انا ما ادري بيه خويا تعلمني بيه كشخيل، اعرفه واعرف سوالفه. على كيفك نص حسك لا تسمعك هاي تقول له. قول يلا يا الغاوي. الله يطيح حظك يا شلش. ولكم الحقوني. يعمل وين وديت عليوي حلو؟ يعمل وين وديت عليوي حلو؟ اشفك عنه؟ ولك عندنا تموته؟ ولكم خلصوني راح اموت ولكم اختنقت. ولك حميد قل لي يعمل وين وديت عليوي حلو؟ وين وديته؟ شلش عليوي حلو يسلم عليك. عليوي حلو يسلم علي؟ ايه يقول سلموني على شليش حلو. إيه؟ هو عليوي حلو يسلم على شليش حلو ويقول قولوا له ترى حميد حلو. وانا هم حلو. انت هوهو انت هوهو شنو؟ هسه اسكت انت وقتها حتى اسال حميد كان وياه بغداد. يعمل حميد يكذب علي. لا صدق هو قال من يشوفه شليش سلم لعلي وقال له انا اتهيت موش حميد اتيهني وكلها كم يوم ورد بسلامه. عليوي حلو محبوس ببغداد. يعمل عليوي حلو محبوس، انت تكذب علي. صدق هو صدق محبوس هسه ببغداد، بس شنو هي من يجي راح يتيهنا ما يندل. يعمل انت شلون قلت عليوي حلو يسلم علي؟ على كيفك وياي. فقس فيها. ولك عليوي حلو وين؟ اقول له عليوي. بالعافية. تعشيتوا؟ ايه. شربتوا شاي؟ ايه. ارتاحيتوا؟ ايه الحمد لله. كان ما ترحون البيت كم ظلتكم شنو معناها؟ يا خويا. ها خويا احنا بعدنا شفنا منهم. لا بروح ابوك. اي كانت ما شايفتهم؟ والله يا ابو هلال. يا عمي يا عذيب بصراحة انا اقول لك الليل اردبات عندكم. انا خوك لزوم ما اخذ المكسوم من كشخيل. شنهي؟ تبات عندنا؟ اظن السالفة فيها كشخيل. يا فوزيه كون اخوك كشخيل ما ديده على اخوي. لا وروح ابوي لا جاسه ولا تقرب يمه. شاياه الماديده علي؟ هي شنو هي؟ انا بسودن يا اهل يجي مديده علي؟ بالله وخر، شنو السالفة يا فوزيه ما تحكين؟ اخوي عذيب هي عجبه لو ردنا اليوم يوم كم نبات. تتهم تباتين. هلا بيكم خيه فوزيه، عين فراش وعين غطاء. يلا ولك بدير، يلا مشينا فرشنا فوق البيت. الليلة شمال. اقعد ولك اقعد. شاوينا وهنا بالحار. اقول لك اقعد. زعم الليلة شمال. خايب منين شمال؟ شرجي. اخ بس وين يكضك الشرجي ويدير فجك ويسد حلقك انت واخوك؟ الغاوي. يلا مشينا، جاية بعد شلون تصير الطردة، يلا مشينا. اقول لك ما قلت لي شنو السالفة يا فوزيه؟ نعم سيدي. عريف شتاغ حضر نفسك حتى تطلع وياي. صار سيدي. هاي شبيك؟ سيدي انا بخدمتك وانا جسر للطيبين، بس بلا زحمة عليك سيدي اقدر اسال لوين؟ من الان فصاعدا راح نقوم بدوريات ليليه. دوريات ليليه بالليل سيدي؟ لا دوريات ليليه بالنهار. صدق سيدي احنا ليش ما نخليها بالنهار؟ مثل ما يقولون النهار العيون. عريف شلتاغ بلا حكي، روح حضر نفسك حتى تطلع وياي. صار سيدي. لعبة جعاب، مرة زلفة مرة جيبة وهالساعة ردة. عمي والله اللعب على الزلمة لعب، هو ما مسوي شيء. ولا كان ما تقول شو نسوي؟ هاي سوالف نوعها نقدر نقولها لا، كلها من ورا عيد فلتها وكت السالفة كلها لا. عمي ما يقدر على سوالف نوعها. اثنين انا من الاول وقدامك ما رضيت وعارضت، الا شو اسوي؟ ما حد يسمع حكي. جا انا شو اسوي هسه؟ ارد بي؟ امرك لله. كان شو اسوي؟ وشغل الزلمة والطريق كله يحبب بيدي، خايف لاني قتله. يوم من اول هيل طالبينه كيلو وكاتلينه جافضين القضية كلها. شنو هالطقم كيله؟ زلمة بري وصاحب عايله، واحنا ذبيناها براسه حتى نخلص روسنا. اذكر الله يا كشخيل، اذكر الله. شلال لا تصير براسه خير، اخذ الزلمة ورده منين ما جبته. يلا مش مش. اي عريف شلتاك. نعم سيدي. شكو ماكو. شكو ماكو شنو سيدي؟ يعني شنهي ما شنهي. شكو ماكو معناته شنو ما شنهي. اي احنا ببغداد نقول شكو ماكو يعني شنهي ما شنهي. والله سيدي انت ما هالبغداد فلك معببتنك، كان من نروح البغداد كله شكو ماكو شكو ماكو شكو ماكو. احكي لي عريف شلتاك. شو احكي لك سيدي؟ اريد اعرف هاي المشاكل اللي دا تصير بالدسيم. اي جديدة لو قديمة؟ تريد الصدق سيدي؟ ما حد جاب لنا المشاكل غيرك. شلون؟ سيدي انت لا تعصب، انا فهمنك. سيدي انت بيوم طبيت ابو دخن الحرامية كلها شردت، ما ظلت لهم عيشه، صقيت كذب، جايها تطب لهم الحيد الذيب، شي طفرات للفنديه، شي المحرجه، شي الضحية، وشي شورت يمنا بالدسيم، وهتطببونا المشاكل كلها، وان شاء الله تطفرهم علي لك. شوف وين. لا لا لا، هالمرة اريد القي القبض عليهم واقدمهم للعدالة. سيدي احنا بهالليل الاكشر شنكض منهم او مسدس ما بي غير بس طلقه. ليش بي بس طلقه؟ جا غير كضيتهن كلهن على العصابة من شفتوا علينا للنقطة. كله شكه شكه بيكا بيكا شكه شكه. بسيطة عريف شلتاغ، عود من نرجع ذكرني حتى نعطيك رصاص. الله يطول عمرك. وكله شكه شكه بيكا بيكا. دولة منو؟ ياهم سيدي. دولة اللي دي يتمشون ويتختلون، اشو وضعهم يبين مو طبيعي. اي والله. اوقف يا ولد! اوقف ولك! وين ولك؟ اوقف! اوقف ولك! اوقف لا ارمي! جاش عليهم؟ حبوبه السالفة ما هي هينة. يو واحد من السلف لمح جبارة ويا شلال، شي يقول؟ خليه يقول اللي يقوله، ما دام حبوبتك موجودة. كان خايف من اللي يقول، يو خايف من اللي يسمع. ابوك ساه مو بحال هاي السالفة، وانا من قلت لك اترك سالفة جبارة من حيث انا اريد اتفرغ للانجليزية وولاده. جبارة وشلال، اقول لك شلال هذا مش من زلم الشيخ عجاج؟ خايب ومن آل شنقع. جاش عنده مرافج هذا الحرامي بالليل؟ ولك انا هذا المسودني، انا هذا المسودني. جبارة كضوه وردوا الحلال منه وفضحوه بالسلف كله، وتاليها يعفى عنا عيد بالشيخ عجاج ويجليه من السلف ويرد ردود وبرفجة شلال. وتالي ما راح تحجون؟ عرف شلتال؟ نعم سيدي. ذبهم بالتوقيت. اي يلا سيدي انا ما هم دبروا كل شيء سيدي. هم منو؟ هم ما تحكي سيدي. انا زلمة فقير حال ومالي ما اتكي عليه، وانا خافا على روحي وعلى عائلتي سيدي. اخي لا تخاف، ما حد يقدر يمسك باي شيء وانا موجود. سيدي كانت توقف عني لو طخوني بشيره تايهه ما يعرف صاحبها. اخي ساعدنا حتى نقدر نساعدك، ودير بالك تخفي عني اي شيء لان مو من مصلحتك. انت اللي افتهمته اني انه حضرتك اتهموك بسرقه حلال الشيخ عجاج وعفوا عنك وقالوا لك تجلي عند دسيم، شنو اللي رجعك مرة ثانية وانه ابوياك شلال؟ اي شلال؟ فهمنا شنو القضية؟ سيدي يا قضية اشوف انكم سويتوها قضية وهي سالفة ما تسوى. خوش، هاي السالفة ما تسوى احكي لنا اياها، نريد نعرف شنو اللي يخليكم تجون تالي الليل انت وياه؟ جناب المعاون، اجباره الى شغيله بالسلف، وترى جاني اقضيها اله ويرد. خوش. او انا الصدق انكسر خاطري، وهل جيت وياه قضاها ومشيت وياه حتى توكل من طلعته من السلف. زين اجباره، شنو هاي الشغلة اللي خلتك ترجع للسلف؟ ها سيدي شغيله. اعرف شغيله، احكي لنا اياها. يجوز تريد تسوي لك طلابه من طلايبك، لو تبوق حلال مثل ما بقت حلال الشيخ عجاج. بري وروح ابوي بري، مو انا بقيت حلال المحفوظ بري. عرفت شلتاغ؟ نعم سيدي. افتهمت شيء؟ والله سيدي كل شيء ما افتهمت، خربجه بخربجه. انا هم كل شيء ما افتهمت. والله سيدي انت يو بس تعطيني الامر وانا اخليك كل شيء تفتهم. لا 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 اعرف شلتاغ، هاي القضية قضية عشائريه وانحلت عشائريا. احنا نستضيفهم يمنا للصبح، والصبح تاخذهم للشيخ عجاج وهو يحلها بمعرفته. سيدي فدوى اخذينك لا توصلها للمحفوظ، شو تريد تسوي بيا سوي بيا بس لا توصلها للمحفوظ سيدي، احبينك سيدي احبينك سيدي. عارف شلتاغ؟ نعم سيدي. افتح محضر التحقيق. مو بعيني صقت كذب. ها يلا اكتب. نعم. في تمام الساعة 9:30 من يوم شو ما جاي تكتب؟ شو اكتب سيدي؟ اكتب بابا، اكتب في تمام الساعة 9:30. بعدين وين القلم؟ شو اسوي سيدي؟ غير تكتب. لعد ليش تكتب بابا؟ سيدي بالهوى؟ سيدي مو انا ما اعرف اكتب. لعد ليش من صحت لك جيتني ركض؟ سيدي كانت قلت لي افتح محضر التحقيق، ما قلت لي اكتب بمحضر التحقيق. قم قم، ما تقول لي انت شنو من ملة؟ صديق كذي كل هذا يطلع من عيد وكشخيل وشلال؟ اخ اخ يا عيبة العيب. يمه زعم الزلمة طلع بري. يا ريته ما طلع بري يا يمه، يا ريته ما طلع بري. اوي اصخام بوجهك يا فضة، اصخام بوجهك. انا من اول هيله عرفت السالفة كلها بيها شيء، بس شو اسوي؟ شو اسوي؟ اكذب على روحي؟ اخ اخ يا عويد، اخ يا فشلة الفشلة. كم انا حكيت من الاول، بس كلكم بغيتوني. سكتي ما سكتي. بس العب شحكي وياكم وشلون احاسبكم؟ والكمال لي هسه ما مصدق اللي شفته واللي سمعته، صدق يو كذب. انا ينضحك علي؟ ومن من؟ ابني وزلامي؟ ظلمون زلمة بري على مود اقلكم عفارم؟ والله عايف لي زلمة اعتمد عليها يو صار شيء. انت ملبالكم هاي السالفة عبرت علي؟ لا ما عبرت علي، ما تعبر على عجاج آل شنقال من الثلاثة زلم مثلكم يضحكون على شاربه. لكن انا قلت انطيهم شنص حتى يصلحون الغلط، لكن كنت حاسبي كم ما تبرونه. ما كنت مصدق هذه السالفة راح تنقلب فضيحة. يا وسفة الوسفة، انا تزخروني بالسلف وبالعرب كلها. هذا كله من وراء جهلكم وغدركم واستهتاركم. لكن ذنبي انا اللي ما عرفت شلون اربي ابني ولا عرفت شلون اختار اسلامي. شورت من كانت هاي؟ حفظ شورتي. مع الاسف مع الاسف. حفوظ احب ايدك الساعة. ارجع ارجع، ما اريد انحبتي. كان عليه اسامحك، كان قليلات ان هوايك شخيت وما ردتني عنك غير امي. انا ولك انا لان من عندك ابني والسلف وحلالي تخوني. ايش قلت لروحك من كذبت علي؟ ما تحكي؟ حقكم حفظ. هي حقي. كان يكذب كل شيء يسوي وانا خافا على مالي وحلالي وعرضي. وانت ولك انت يا سلمتي يا كبير الدسيم الجاي، ولك انا اتخشمر عليك. ليش؟ شنو؟ اقص راسك لو حشيت للصدق؟ ها؟ حلال نحاف على فشلتنا قدام الوادم يولي اتعصب عليك امسدك بعقال اللي يغشمرك، هذا اللي قضت كل عمره تغشمر وتشترون بمشعل الحلال حلال وتذبوها براس زلمة لا بيها ولا عليها وتفضحونا بالسلف. ليش؟ ليش ولكم ليش؟ تحكي لي قل لي ليش؟ ها؟ ليش؟ ما تحكي؟ ليش ولك؟ احكي. اقول لك امشي قل لي طارش ما قال لك المحافوظ ايش رايد من عندنا؟ اول محافوظك الساعة مجرجر موقفنا، قل لك لام كشخيل وعيد وشلال وطايحينهم رزايل. انا اخوك انا ارد وين؟ اروح اقول المحافوظ مد عليه وعليك يقول ارد. اقول لك راح لابوك عذيب، تروح انت وحدك وبعدين قل لي شنو السالفة. هو شنو سالفتك؟ ايش مالك يا الغيوي؟ اقول له مد علي وعليك، انت ايش تحكي؟ هو انت ظل طول عمرك فاهي. لا تقول فاهي. هسه انت حسك لا تصيح يم المحافوظ وطلع حسك. انا ابوي طلع من وراك يا النذيل، انا انهان من وراك، نعلى على والديك، نعلى على والديك. مسك منه، ما تقول لي هو شنو ذنبه؟ شلون شنو ذنبه وهو فاقس بالسالفة كلها؟ هو هذا يا هذا المعاون طلع لنا غفل. ولك انت ما قدرت تصلح عمل المعاون. شغلت منه، ركض ورانا وطقنا بجيله. اخ لو كاتلك ومخلصني منك. خال عيد هد روحك. شهد من روحي، ما تفهمني شهد من روحي وانا انفضحت قدام ابوي. قل لي هاي شي حلها وانت تعرف ابوي ما يرحم، وهاي كلها من ورا من ورا هذا الملطوم. خال رحمة الروح جدك مناحي، اطنا مفكه، خلينا نفكر شلون نطلع منها. تطلع منها؟ انت صدق تحكي؟ اقول له شلال ما مخلي شيء ما قايله للمعاون، والمعاون ما صدق، وداه هو وجباره بالشلتاغ لابوي، وشلتاغ ما يتوصع لواحد. الذيب البري من دم يوسف همي طلعه مذب. اقول لك ضمد، انا يمكن تورطيت بهاي السالفة. وانت ايش عليك؟ ولك شلون ايش علي؟ كان غير انا اللي وديتهم للشيخ عجاج. وشنو يعني؟ اقول لك شو تهم قد تحاكيني مثل قشر؟ انا؟ انت اخاف انك نسيت روحك، ترى انا اقدم منك ومسؤولك الاعلى. عريفي شهي العين تعلى على الحاجب. اقول اخاف عدا قشر. عريفي تبقى انت الاقدم ومسؤول عني وعن الخلفوني. لا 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 لا، الخلفوك خلهم نايمين بمكانهم، احنا ما قلنا هيك، الله يرحمهم. الله يرحم والديك عريفي. اقول عريف عندي سؤال. انت شو متوهوه؟ ولك انا متوهوه من حيث السالفة طلعت بيها الروس الكبيرة بالسلف واللي يخصون الشيخ عجاج كلش، والواحد منا لزوم يتحذر من يحطوها بهيك قضية. صدق عود. كانت ليش رحت؟ حظ مسخم ومغسول، جاية قوة. محفوظ قول غيرها. كاش اقول غيرها؟ غير اقول لك معترفين قدام المعاون، وعريف شلتاغ جابهم الي واعترفوا بكل شيء. يا جماعة وعيد وياهم. ايه يا عذيب وياهم. العود اللي تلقفته من الدنيا وقلت ازامط بيه قدام الوادم فشلني يا ابو هلال. شلونكم؟ ولكم انا راحت سودن. انا شو اقول؟ انا عارفه باهش وهبريح، قلت بعده صغير ويتعلم، لكن ما كنت خالي ببالي يجي اليوم اللي بيه شذب لو يضم علي. وهسه هم وين؟ حبستهم بحجر الشلال. اي من حيث انا ما اريد اعاقبهم وانا متعصب، اريد احل القضية بالاول، موش عجاج قال شنقال اللي يرضى بظلم واحد من اهله. خل افكر شو اسوي. الغاوي عد عيناك محفوظ، انت من اليوم سركاري جديد. اقول كم تعالوا لي والله خلينا نتفاهم. اخاف صار شيء على عليوي وودوه يم شيخ عجاج. يا ستار يا ربي، ليش متفاول له؟ لو مثل ما تقول ودوا على امه على خاله، مو شي ودوا على اسلام السلف كلها. عمي. انا صار لي 15 سنة بهذا السلف، ما فد يوم اسمع الشيخ عجاج لو ابوه مسوي هاي السالفة. شا يا جماعة السالفة بيها لعبه. لعبة ايش يعني؟ اخاف لامين الوادم يردون يودونا للاجباريه. عمي تقول يا الله يا اجباريه. شا علي من لامين الوادم هاي كلها. بويا اخاف المحفوظ عنده شيء يريد يخبرنا به. ها عنده شيء؟ ايه خوش. شا انا لهنا ورد، تدري ليش؟ انا من صوفتي حمرة وعلي وسالفته تطلع بيها ريحه، تدرون شو يصير بيا؟ يصير كتلة رفس. انا من رخصتكم. تعال حميد وين رايح؟ يا حميد اروح ولا خويا سعدون شا انا هم رايح اروح. شنو؟ اروح انا. شا تخلوني وحدي اروح انا. حميد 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 حميد. خايبين ظن عجاج سودا. لام الوادم بغصر تنقال شنهي؟ يريد يشهرنا خمو يريد يشهرنا. ها؟ ايش عدتن؟ ارتاحيتن؟ ظليتن الدقن ورا عيد لما وقعتن. عمي اللي يسمعك يقول عيد عدو انه. اي عدو عدو ما سوى له شيء الا وقفت له شوكه بزردومه. خايبة اذكر الله، هذا ابنك وحيدك كنت تكتلين روحك عليه. يا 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 عمه عمه فدوى روح لك ذكر الله، هاي ليش هيك انت وياي؟ ولد وغلط بحق ابوه، شلون؟ اقول له عافية ابني لو ازعل عليه، وش حال لو ما ابوه ابنك؟ لزوم انت تزعلين عليه اكثر مني. ازعل عليه اي؟ مو الم الوادم عليه وشفره. هي بيدي؟ اي بيدك. تلزمين رجلك وتحكين وياه وتوعيه وهو متعصب وتقولين له عيب عيب اولاد منحي آل شنقال يضحك عليهم بين الوادم. هي كلها تطافرت من عنده واولهم انت، تريدين انا اوعي؟ افا عليك، انا اخاف من عجاج، مو شخص ظهره فصم. كلكم سمعتوا بسالفة جبار، وعارف كل الزين، ماكو واحد بيكم مصدقها. من حيث انا نفسي ما مصدقها. وصحيح العوز يعني دورات يخلي الزلمة يمد ايده على حلال غيره. يعني يحوف له خروف خروفين يسد بيها جوعه وجوع اولاده، لكن يحوف 30 ما معقولة يا زلمة. ومنو؟ جبارة؟ جبارة ما يسويها، ما يسويها، وبلا واحد وبلا 30. أنا قلت أجيبكم يمي، وأخوكم العريف شلتاغ ينوب عن معاون الشرطة مشكور. محفوظ أنا والسلك كله بخدمتك، حتى قدامكم كلكم أبري جبارة وأقولها بعلو صوتي، جبارة بري بري بري. يا فشلة الفشلة، شلون بعد اقدر اطلع بالسلف وراه وجهي للوادم وابوي شهرني شهيرة؟ ما تحكي انت مو عارفتنا وما يفوتك شيء. هو كل ما حكيت وياك وقلت لي سهلة وانا خالك سهلة، يلا ما تسهلها. السالفة ما هي سالفة هنا ويراد لها وقت، والوقت هذا نقضي بحجرة شلال لما تنملي رؤوسنا قمل وصواب. شو اسوي؟ شلون شو تسوي يا كشخيل وانت اللي ورطتني؟ كلها من ورا كشخيل. انا لهسه ما عرفت منه الحرام، لكن وروح شنقال وروح شنقال لو عرفت منه الحرامي الا على القباب قصري واخليه عبره الكل من يتجاسر ويمد ايده على حلالي يو حلال اي واحد منكم. اي والله صحيح. سالفة جبارة اخرتني هواي. من اليوم معاون نقطة الشرطة وياي وبيكم اهلي وربعي، ما نخلي دوسة جدم لأي واحد نزل قاعد يسير. يمه احنا نخلي عيد محبوس. ياهو اللي يقدر يحكي ويا ابوك ويقول له طلعه. انتي خايبة سودا انتي. جا هي امه ما قدرت تحكي وياه من شافت الشرار يطلع من عيونه، ترديني انا احكي وياه؟ جا شلون نخلي عويد محبوس؟ سكتي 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 وخلينا نسمع ابوك. ظل شيء اخر، انا قراب عيونكم كلكم. اي. كلكم تنشدون وتسألون ليش عيد ابني تهم الجبارة وفضحها بالسلف. اي والله. واجاوبكم كلكم وقلكم جهل منا ومن كشخي وقدامكم. اقل الجبارة انا فصال. عافية عافية والله والنعم. اي ونعم. ولو رضى تراه هديته 30 راس من حلالي اللي انظلم بيها. صدق هذا مسودة، منين اجيب مناحي؟ عمي المحفوظ عدل. زين. جا احنا عمرنا سمعنا شيخ يفصل له زلمة من خلق الله، لا مو الزلمة اجباره. جا هو اجباره بعد يتحاشى، صار صاحب حلال بعد. زين يا جماعة، عيد والسركال سوالهم ما حد يعرف. شي تقول مختلين ارواحهم، وشي تقول المحفوظ حابسهم. عمي مو شماته، انا قلبي كلش مرتاح لهذا عيد. قلبه كلش مرتاح. جا بعد المن ندق ونغني لبوك؟ صقد عود. خويا. ها. اذا ما تقدر تغني انا اغني. ها، انت تعرف تغني؟ اي والله. ايش تعرف تغني بالله؟ كل شيء. كل شيء؟ اي والله. تعرف حياوي؟ اي اعرف. تغني يلا غني. لا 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 اي وانتم احباب قلبي ابوي. لا حسك زين زين. اي خويا. وانا لازم تسمعني لان انا مطرب عتيج من زمان. اي خويا. اي. ولازم تسمع حكايتي. اي والله. عندي لك نصيحة. إيه حتى حسك يصير حلو. اجيب ربع كيلو بهارات حارة من هاي الزينة وتحطها بماي حار، ومن غبشه تشرب لك فد نص دوركه ومن هالرقبه هاي. ايش قال اخوي سعدون؟ والله انا همين اريد اقول له همين نصيحة ثانية. شنو؟ يخلي فوق هاي البهارات شوية كحل. كحل رشة. شفت؟ شفت؟ رحم الله والدي اخوي، اليوم اجربها ان شاء الله. روح مشايك، روح مشايك. هو ما يظل هيك، لزوم المحفوظ يرضى عنه ويعفى عنه. او على ما يجي هذا اليوم احنا يقتلنا الجوع. ولكم يا جماعة انا هسه هذا علي وموتني، ما تقل لي وين صار. يا جماعة أنا أدري بيه غشيم، بس أنا شني هو يجي هواي لبغداد وما تأمنت بيه. إيه؟ وجاياته يجي لوحده من دون عليوي. عليوي تريد الصدوق؟ إيه؟ مو صوج. ها. طبعا أنت من طلعت من صالة السينما غير ترد بنفس الطريق اللي طلعت منه؟ عمي رديت ما لقيت أحد، لقيت المكان يصوصي. لعد ايش قد نتأخر هناك؟ هو هذا المكان مكرم السامح، لقيته بساعة. لا شلون يابا؟ وانا ما طلعت من الظلمة، وانا قمت اردم، انا شفت الضوء وقمت اتنوع، كنت اتنوع بعين الشمس. على كل انا شفت غرفة وركضت عليه. فتحت الباب وانا توني واسمع لك حس هوب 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 هوب. عرفت الهوب معناتها اوشن. تنوعت شفت زلمة يحسب بفلوس. يعني طبيت الغرفة ابو التذاكر وتريد الله يسعدك خالي. والله يا بعد خالك انا هم تريد الصقد، انا كلش استحيت، رحت على الزلمة حبيته من راسه وقلت له احسبها عليه. وتالي شافني زلمة قال لي شو تريد؟ قلت له اشر لي على باب، انا هم ما كذبت خبر والسالفه وصلت حتى بعد. قول دخلت واشوف لك يجي بهن 4 5 حجر تساكر. شنو؟ عليوي السينما بها غرفة تذاكر وحدة، الخمسة ذني شنو؟ اقول له نفس حجرة الزلمة شفتت علي اول هين، بس شنو هي؟ انا اقول لك بيبان الحجر من جوا مقصوصة ينشاف منها اجدام اهل التذاكر. عليوي هو هذا التواليت. لا صقد، وانا اقول شاشول ياهو اللي يطلع يتنوع علي ويهز بيده، ويجي الاخر يدخل وهم يتنوع علي وهم يهز بيده. انا قلت زعم اهل التذاكر كل شوية يبدلون. يا اخي عليوي انت صدق من اهل الله. عليوي فليح سنقال. نعم. لا سيدي بدينا نصفي بيهم، والما عنده شيء بدينا نطلق صراحة، ومع منا موجودين وين يرحون؟ صار سيدي. تؤمر سيدي. مع السلامة سيدي. تعال. تفضل عليوي. زاد فضلك سيدي. ها شلون هالفترة اللي خلصتها ويانا عليوي؟ والله سيدي زينة لو ما. لو ما شنو؟ لو ما افراق الاهل. اي هاي حقك بيها، بس انت ما قلت انه وزارة الخارجية دازة علي. والله سيدي انا صار لي اكثر من 10 ايام يمكم، وكل ما اجيب طار الخارجية يزيد الطق علي. بس هذا ما يعفيك من مشاركتك بالمظاهرة. اها، شلون تريدهم يطقون مصر واسكت؟ هم رجعنا؟ هاي كلها تلقين سهيل افندي. انت شلك شغله بهاي السوالف التعبانة؟ انت رجال فلاح، اروح اقعد بقاعي ازرع واكل من خيراتها. بعدين شلك شغله بذول المخربطين اللي ما عندهم لا شغل ولا عمل ويوميه وطالعين لهم مظاهره. عليوي، احنا اتصلنا بوزارة الخارجية وعرفنا حقيقة امرك، ولذلك راح نعفي عنك. راح تطلعوني بلشي استاذ سهيل وياي. شنو حضرتك طاب بالمطعم دت الشهى؟ بابا هذا معتقل. يا عليوي اذا شفتك مرتي الثانية هنا الا اعدمك. انا لبالي بس شلتاغ يعدم. شلتاغ منو؟ لا سيدي، هذا عريف عندنا بالسلف، ايده والاعدام. ايمان الله. الله وياك عليوي، توصل بالسلامة ان شاء الله. الله يسلمك استاذ. الله وياك. الله يحفظك ان شاء الله. بعد ما اوصيك، هاي الورقة لها عنوان، وكل ما تجي لبغداد امانة الله تمر عليها. زين؟ ان شاء الله، ان شاء الله استاذ سيد. وهذه الورقة تنطيها لابو التاكسي حتى يوصلك للجراج، لان انت بعد ما تتامن. ومن توصل للجراج تسال على سيارات الكوت، ومن هناك تركب وتروح لاهلك. خوش؟ خوش يا بس ها مو تشوف لك مظاهره وتشيط بيها. كان اصير سياسي بعد، قلبي ما يعطيني من اشوف المظاهرة راسه اشبك. يلا يا الله، الله في مالنا، في مالنا، في مالنا. الله يا الله، في مالنا، في مالنا بعد اخوك. ان شاء الله كلكم تطلعون في مالنا. انت ابو سمرة بعد ما اوصيك، ان شاء الله تطلع مش تبوق لك واحد. انت ما اوصيك على قلبك شوية، دير بالك على روحك. يلا يا عليوي، يلا عليوي. بس ردت اقول لك شيء واحد، انا عمري كله ما حظيت بصديق مثلك يحمل هاي الطيبة ونقاوه القلب. استاذ سهيل، انا هذا حكي المثقفين ما اعرفه، بس شوف خل اقول لك، انا من يوم اللي الله سبحانه وتعالى وقفك بطريقي وانا صرت زلمة اخر، تعلمت اشياء ما كنت اعرفها، لان انت نورتني. بالعكس عليوي، انت اللي نورتني وخليت عندي يقين انه العراق بكل مكان من وطننا هو قمة بالطيبه والصدق والوطنيه. يلا فضوها عاد، يلا عليوي توكل بالله، توكل الله يغيرون جماعة رايهم. شاف شنو ولو غيروا؟ عليوي لا تسوي لك مشكلة، اهلك دا ينتظروك، توكل بالله. سهلة يابا سهلة، بس انا منطيك العنوان مالتنا. ايه؟ هناك من تجينا للدسيم، اول ما تسال على بيت عليوي وفلي حاشن قال راسا يجيبوا لك الباب. ان شاء الله. خوش. في مال الله خوش. في مال الله. في مال الله. في مال الله. الله وياك. الله وياك اخوي.